السلام عليكم لي جون، كنتمنى تكونوا صافا بخير. قبل ما نبدا لا فيديو ديالنا كنتمنى تدعمونا بسبسكرايب وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم الجديد على شكل نوتيفيكاسيون. دابا نبداو لا فيديو ديالنا اللي غنديرو كومون كالكولي لو دوغري دون ان كومبوزون. اول حاجه اللي خصنا نكونوا عارفين باش كالكولي لو دوغري عندنا النومبر ديال الاكسجين ان النومبر ديال الاكسجين تساوي جوج ناقص جوج اي لو نومبر دو هيدروجين إيكال ان. متفقين؟ دابا غناخدو دي زيكزومبل وغنحسبو الدوغري ديالهم. مثلا غناخدو بي بي اش او تروا بي اش او تروا غنشوفو شحال الدوغري ديالها دون ان كومبوزون بي اش او تروا اللي هي شنو عندنا بي عندنا اش عندنا او تروا. اذا حنا غنحسبو الدوغري دو بي. لو دوغري دو بي دون هاد الكومبوزون بي اش او تروا. متفقين؟ اذا حنا شنو عندنا هنا؟ حنا غنحسبو ديال بي. اذا بي هو اكس. بي اكس زائد، يعني حنا غنشوفو اكس زائد اش قلنا اللي هو واحد، يعني واحد فوا واحد ديال الهيدروجين شنو هنا واحد زائد ثلاثة. هاد ثلاثة هادي في الأكسجين، ثلاثة ضارب ناقص اثنان كتساوي صفر. حتى الآن غنشوف إكس زائد واحد في واحد اللي هو واحد زائد ثلاثة في ناقص جوج اللي هي ناقص ستة، كتساوي صفر. دابا مزيان إكس هنا إكس هنا غنردو إكس، غنردو هادو اللي هنا ونخليو اللي هي غتجينا إكس إيكال زائد واحد غنردو للطرف غنرجع لنايا ناقص واحد، وزائد مع ناقص اللي هي ناقص غنردوها لطرف آخر غادي يرجع لنا زائد اللي هي زائد ستة. شحال كتساوي؟ ناقص واحد زائد ستة اللي هي خمسة. ألوغ لو دوغري دو بي دون بي اش تروا هي إكس إيكال خمسة. لو دوغري دو بي دون بي اش تروا هي خمسة. كنكونو حصلنا على الدوغري. نشوفو اكزومبل آخر، غنشوفو مثلا اش دو اس. غنشوفو لو نومبر دوكسيداسيون ولا لو دوغري، بحال لو نومبر دوكسيداسيون ولا لو دوغري سي لا ميم شوز. غنشوفو قلنا بلي كيساوي لنا واحد، قلنا اش ايكال ان. دابا غنحسبو، قلنا دابا غنعوضو عادي، عارفين بلي اش كتساوي واحد وحنا غنحسبو لو نومبر دوكسيداسيون دو اس. الوغ اش اللي هي جوج في اش زائد اس هي اللي غنحسبوها ولا نرمزولها باكس بحال كتساوي صفر. اذا جوج ضارب واحد زائد اس كتساوي صفر. جوج في واحد، جوج في واحد شحال هي جوج زائد اس إيكال صفر. إذا اس غنخليوها هنا
تساوي ناقص جوج، و اثنان نردوها لطرف آخر يلي هي ناقص جوج. لو نومبر d'oxydation de S إيكال ناقص اثنان. تو سامبلومون حنا لقينا العدد ديالنا. وكنكونو وصلنا للنهاية ديال الفيديو، كنتمناو تفعلوا اشتراك وتشغيل زر الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا ان شاء الله. السلام عليكم.